احلام خاطيها كم مشاكل، و sûrement هادوم اللي خطفوها راهم فيزين حاجة واحدة اخرى. المشكل ماشي في هذا درك، راهي مخطوفه. هذا كيفاش راهي؟ هادوم اللي خطفوها sont très intelligents وكاين trace. بالعقل عليك، تقتلش روحك. راك دير في خدمتك، خلي الباقي على ربي. ما قتلش روحي هند، هذه احلام. زعما ما تشوفش بلي les histoires تاع باباها هما السبب في هادشي؟ علاش هي بالذات؟ باباها حكاية واحدة اخرى. ما عندك الحق، علاش هي بالذات وعلاش هاد ال moment؟ راني خايف تكون حكاية واحدة اخرى كاملة. ان شاء الله باك ما يديروا لها والو، خاطر مش مهنيني عليهم.